لا قالت لك واش جبتيها من عند باك يا الفاعلة يا التاركه، اشنو غديري؟ ويلي على نقسمها. انا نقول لكم اشنو درت، واش عادي ولا لا. شديت هادوك بداك العصاب وهي مرا كبيرة ما غندير فيها، ولا شدونا نشرشم داكشي، ضربته مع الارض. هو يجي داك الكلب جا قاصدني، تخلعت مشيت سديت عليا وبقى كياكل في داكشي. جاب عيطات على اختو، صورت بانني لحت الدجاج وما يصيفطوه ليه، صيفطوه ليه. عرفتي تم جاي كيجري الطوموبيل، ملي تم جاي انايا ديك الساعة كنصوب لينام، كنصوب فيهم، كنقلب على البريكه ما لقيتهاش ومشى عليا الحال. خرجت كنجري عند مرت خالو ناخذ عندها البريكه حيت قريبه لي. كتصوروا انا واقفة فحال هكا وانا كنحس، وكنت مدوشه، كان رمضان وكان في الحال سخون، كتوصل 4 العشية 3 خصني نخوي عليا الماء باش نخفاف. مدوشه وواقفه كنهضر معاها، ومع داك التدواج غير شعري غير جمعته كنحس بداك الماء هابط ليا، كيهبط لك سخون مع كتافك وداك الشيء. واحد شوية كنحس بداك الشيء سخون هابط ليا مجهد من ظهري، كنحس بديك السخونيه سخونيه سخونيه بحال الشلالات. وانا نسمع مرت خالو قالت لا مصطفى لا مصطفى هدا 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 هدا. انا ما فهمتش والو، كنت تلافت كنلقى ديك الحديدة اللي شاد عامرة بالدم والارض كلها عامرة دم. انا ديك الساعة ما فهمت والو، كنشوف ما عرفت والو، ما فاهمه والو، غير كنشوف صافي ويتخرج ليا الردة وضربه جاتني في وجهي، راسي تردز ليا على الحيط. دخلت صافي تنقولي شنو درتي، ما ديك الصدمة ما عرفتش واش مضروبة انا في راسي، ما عرفاش واش مضروبة في شي بلاصة خطر. كنشوف الدم وما باغاش، مصدومة ما قادرش نقول حتى فين انا مضروبة. بقيت واقفة يعني غير كنشوف بحال هكا صافي، وكيضرب فيا الضرب في وجهي وفي راسي. انا ما تسوقتش لذاك الضرب، ما تسوقتش ليه، ولكن خاصني نعرف المصدر ديال الدم منين جاي، داك المصدر ديال داك الدم منين جاي. واحد شوية كنشوف الدراري الصغار كيشوفوا فيا وتخلعوا، مشيت ملي ندخل للدار كنلقاه هو تلاح فوق الزليج ودار بحال هكا ونعس، وكيترعد كيترعد كيترعد. واحد الحديدة طويلة كتكون في الطوموبيل باش كيشدوا بها ال capot، اللي عندهم la tension ما خصهمش ياخذوا هادشي. خويت عليهم الماء سخون وكنشربهم في الصباح، في الليل فاش كنبغي نعس. من 105 وصلت ل 71 كيلو صافي. ضعافيت ضعافيت، ما عجبوش الحال وبدا يغوت عليا وكيضربني والخيانة زعت جميع انواع المشاكل وداكشي دازو عليا. رجع عاوتاني كيجيب ليا داكشي، بقيت كناكل. تيقول لي لا وانا كتعجبني المراة الغليظة، وانا كندير انا الخيانة كنخونك انا، حيت كنمشي في الزنقة وكنشوف البنات غلاض وانا كنشوف، وانا يا مسطيه هبيله ما عارفاش تقت فيه وتقت بيه. لا يجيب لي tonique، يجيب لي ريبي، يجيب لي la glace، يجيب لي ساندويتشات، يجيب لي ديك الساعة يلا بان تاكوس، يجيب لك تاكوس، يجيب لي داك التخربيق، وانا جالسة نعلف كي شي بقرة. ما ولات فيا النهجه، ولات فيا شحال من حاجة، بديت كنعيق ولا ما كيتسوق ليا ما والو، داير ليا بحال شي جفاف، نطيب داكشي كي شي خدامه. خواتاتو يمعنيو عليا ويعيرني، ماشي مشكل يعايروني اليوم غدا نبدا نضحك معاهم ونمشي انا نهضر معاهم واخا ما يبغيوش يهضروا معايا، نمشي ونهضر معاهم. انا كنقول هادشي في ال live وما راه عارفين هادشي، نهضر معاهم واخا. المهم تنقول معليش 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 صافي. وصل واحد النهار في رمضان، في رمضان كيبغيو الطبلة تكون عامرة، يعني هذاك الشيء انا ما عايشاش في دارنا، حنا عايشين في رمضان الدريات. انا نقول لكم واحد الحاجة، هاد الوصفة كتضعف، ولكن اللي عندك ال tension تموتي، كتطلع ال tension. في رمضان حنا في دارنا في رمضان كنفطروا بالحريره، بالتمر، بقهيوه، بداكشي عادي. اول مرة انا عرفت بان الطبلة تاع الفطور وعاد وليت شفتها عند بزاف ديال الناس. حنايا في دارنا هي كيكون عندنا العشاء والسحور، البطبوط واتاي البغرير. هذا عندنا العشاء كنديروا الطاجين، اللحم، الشلايض، العصير. اما الفطور كتكون حريره، كيكون رغيفات، كتكون شي حاجة بحال هكا. هما لا، هما عندهم كيحطوا، خصهم يحطوا التقليه في الفطور، خصهم يحطوا الدجاج معمر، خصهم يحطوا الدجاج محمر، خصهم يحطوا المسمن، خصهم يحطوا المسمن معمر، خصهم يحطوا ديك الطبلة تكون عامره. سمعتوا البنات؟ خصهم يحطوا اللحم، خصهم يحطوا داكشي في الطبله. وحق الله العظيم هادشي باش كيفطروا. انا ما هادشي حنا انا ما مولفاش في دارنا، حنا كنحطوا داكشي ما عدا العشاء. كتصوب لينا ماما عواصير، كتصوب لينا طويجين بالخرشف، كتصوب لينا الحيمات، كتصوب شي حاجة هكا في العشاء، والسحور اللي كان. المهم علينا، مشى جاب كوكلي، قال لك لا كيصيفط لينا مع الشيفور ديالو. مشى صيفط 25 ولا 26 كوكلي. هذاك 25 كوكلي ولا 26، لا لا لا، صيفط لي انا 15 امو 15. هاد الهضرة بقى راه يشوفوها هما ويقولوا عليا نعلط الله وعليك. صيفط لي انا 15 امو 15. عند ما انا ما نقدرش نخرج، هو مانع ليا الزنقة، ما نخرج اللي شي اللي بغى يجي ما نخرج. الكلب بدا حاشاكم كينبح، عرفت السيد جا خرج عثمان صغير، وعيطت على ولد خالو صغير حداهم باش يهز داكشي. هذاك الشيفور عطاهم داكشي، ناض مشى في حالو لخدمته. مع جاي مشيت انايا، مشى الحال، مشى الحال، ربي يخليك اختي الله يحفظك، مشى الحال. مشيت كنجري حيت كنعطي لخويا الفطور، حيت والدي في الداخلة وكان خويا بوحدو هنا. مشى هو جايبين داك الكوكلياكون، عنده واحد الكلب كبير، هذاك الكلب كبير كيدور تما وكيغوت. هذاك ملي عطاني داك الشيء هزيته، امو خارجه الله يسمح لها منا، نقول لك انا مسامحاك والله الا مسامحاك. انا جاية هزه ديك الميكه درت فحال هكا، وما راه قال لي في التليفون فحال، وانا نشد هذيك الميكه الاخرى وانا نعطيها لها، قلت لها دادا هاكي، وهي تشد الميكه وهي تقول لي هي عبديه، وهي تقول لي هي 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 عليك هزيتي الطيور، باقي لي في ودنيا. وانا ديك الساعة راني مقهوره بالشقه، مقهوره بهذا، وخاصني نوجد الماكلة لخويا ويمشي، وتقول لي هي هي هزيتي. مريم ما تقرقبيش، تنقول لك عندي مشكل ما بقيتش نستحمل الصداع في راسي. من بعد غسلي الماعن، قالت لي هزيتي الطيوره الكبار وخليتي لي الطيوره الصغار، كان يجيب فيهم باك يا بنت هادي. وانا نقول لها دادا راه هذا كوكلي فحال هزي اللي بغيتي. مشيت داخله كنجري للدار باغا باش نغسلو، انتم عارفين خاصو يتغسل والحامض وينشف وشحال من حاجة. هي ديك وهي تبقى تعاير فيا، جابوا باك يا هادي، حتى واحد ما غيبغي المعيور على مو باه، واش كاينه ولا لا. دابا كنتي هازه داك الدجاج في يدك وجات وحده قالت لك جابوا باك وبدلتي خديتي الطيوره الكبار، هما الطيوره عندهم هما الدجاج واقيلا عبده، خديتي الطيوره الكبار وخليتي الطيوره الصغار وبدا المعيور فحال هكا. اشنو غادي